تفضل السيد الرئيس، في التسيير السيد الرئيس. إيلا بغيتو تكملو السؤال عاد نديرو يعني نقطة نظام ما كاين مشكل، بغيتو نديرو نقطة نظام؟ تفضل السيد الرئيس. إذن في إطار المادة، نعم، لا في إطار ما نحن بصدده في إطار المادة 100 من النظام الداخلي يتم يعني بتعاون مع السيد وزير العلاقات مع البرلمان برمجة الأسئلة، سمعنا مرة من السيدة الوزيرة المحترمة بأن هذا ماشي اختصاصي، ثم مرة ثانية، أولا هناك تضامن حكومي يعني إيلا كان تداخل ما بين موضوعين الحكومة تجيب، ثانيا ما نحن بصدده راه هي مسؤولية سياسية، هل الحكومة قادرة على تفسير هاد الزيادات أم لا؟ إذا كانت الحكومة تتهرب من الجواب معناه أن هناك مشكل، إذن هذا عمل. السيد الرئيس، هذا لا علاقة له بالتسيير السيد الرئيس، ما عندوش علاقة بالتسيير السيد الرئيس. ماشي 100 ماشي الفصل 100 ماشي المادة 100. خذ إيلا غادي تاخذ السيد الرئيس خذها في التعقيب ماشي في نقطة نظام. التعقيب ديال السيد النائب، تفضل أسيدي. شكرا السيدة الرئيسة، أعتقد أن هذه الأمور تدخل في صميم اختصاصات رئاسة المجلس على أن الحكومة ألا تهين المجلس، لأن منين تجي الحكومة في إطار التضامن الحكومي وتقول لك أنا ما مسؤولاش على تسقيف الأسعار ديال المحروقات وأنا ما مسؤولاش على الفوترة دالكهرباء، إذن هناك قطاعات حكومية كاينة غير عبء على عاتق هاد الميزانية دهاد البلاد، خصها تحل هاد القطاعات الحكومية ويمشيو فحالهم، هادي داخلة في مسؤولية المكتب خصو يصون الكرامة ديال المجلس والحكومة خصها تكون متضامنة في أجوبتها على أسئلة النواب. السيد الرئيس، السيد النائب، هذا ما عندوش، هاد نقطة نظام ما عندهاش علاقة بالتسيير، وبالتالي تسحب من المحضر، تسحب من المحضر. جواب السيد النائب المحترم، جواب السيد، تفضل السيد. السيدة الرئيسة، الدستور حدد في المادة 103 ولا 100 في علاقة السلطة التنفيذية بالسلطة التشريعية حدد لنا هاد العلاقة، وقال يعني في المادة 100 واضح، وتمت البرمجة، هاد البرمجة كتم بالتوافق مع الحكومة، والقطاع كل وزير كيقول الأسئلة اللي غيجاوب عليها، وكيمشيو لرئيس الحكومة، ورئيس الحكومة كيقول هاد السؤال غيمشي عند هاد الوزير، هاد السؤال غيمشي عند هاد الوزير، ويتكلف الوزير المكلف بالعلاقة مع البرلمان بالأمر. اليوم ملي كتجينا الوزيرة وكتقول لك هذا ماشي من اختصاصي، احنا ما كناقشوش مراسيم الاختصاصات دالوزراء، احنا كناقشوا الأسئلة اللي مطروحة اليوم، كيخص تجاوب عليها قبل، خصها تجاوبنا عليها، إيلا ما جاوبتناش عليها ما تقوليش هذا ماشي اختصاصي، وإلا هذا احتقار للمجلس، احتقار لنا، كاع لا كنا نجتمعوا، شكرا. شكرا السيد الرئيس. في التسيير السيد النائب ولا في نفس الموضوع؟ لأن هداك الموضوع ما عندوش علاقة بالتسيير، وبالتالي يسحب من المحضر. في نفس الموضوع السيدة الرئيسة، أعتقد أن هاد المشكل هذا ما هو لا مشكل ديال السيدة الوزيرة ولا المشكل ديال شي حاجة ديال هاد المؤسسة، هاد الإشكال هذا مرتبط أساسا بالوضعية ديال المكتب الوطني للكهرباء والماء، بحيث أن بحيث أن بحيث أن بحيث أن بحيث أن لا زال قطاع ديال الماء، قطاع ديال الماء تابع لوزارة التجهيز وقطاع ديال الكهرباء تحت المسؤولية ديال، فبالتالي وشكرا. السيد النائب، وزير العلاقات مع البرلمان ما يمكنش نعطيه الكلمة في إطار النظام الداخلي الحالي، وبالتالي جواب ديال السيد النائب، التعقيب ديال السيد النائب، تفضل السيد النائب.